امشي يا متهم. زقش طيب. امشي. متهم يا فندم. طب تمام انت يا امين، اهلا بالبابا. بقى انت بقى اللي مدوخ مصر كلها ومحدش عارف يلمك. منك لله، ضيعت العيال وضيعت مستقبلهم. خد عندك، اتقدم فيك 1250 حالة اكتئاب و700 حالة انهيار عصبي، وعامل لهم تروما وتشنجات، ومحدش عارف يفهمك خالص. لازمتك ايه في المجتمع؟ قول لي. يا باشا انا مظلوم والله، العيال دي اللي منتخهم وما شغلوش دماغهم وظالميني معاهم والله. طب يا باشا وحياة اسمك الحلو ده اسالهم كده عن ابسط حاجه، ايه هو قانون الويت؟ الويت كان تقريبا ام في حاجه. ام في ايه؟ يا باشا شفت يا باشا دول بيحلوا بالشيفت سولف وعايزين يفهموني يا باشا. حتى لو العيال دي منتخة ده ما يبركش. ماشي، هقول دول بتوع ثانوية عامة وطالع عينهم. طب وبتوع البكالوريا ايه؟ ما يعرفوش قانون الويت؟ والله يا باشا احنا في اولى خدنا انتجريتد ساينس، جينا في تانية قال لك المسار الطبي بيقول لك ماس ولا فيزيكس، بس انا الصراحه اخترت الفيزيكس عشان الماس دي ماده ما تعمرش معايا. اما انا بقى بحب الفيزيكس، بس لقيتهم كلهم بيشتكوا فقلت اشتكي معاهم. اديك شايف اهو. طب ايه؟ هتبهدلهم هم كمان معاك وتضيع البرج اللي فاضل من دماغهم؟ ده انت خليت امهات الوطن العربي كله يدعوا عليك في صلاه الفجر. يا جاحد. يا باشا والله انا مظلوم. انا كان نفسي اساعدك واخلص من المحضر ده واطلعك براءه، بس الجريمه لابساك. وبعدين فين المحامي بتاعك؟ هو مفيش حد يدافع عنك ولا ايه؟ محامي وصل يا فندم، يدفعه جاهز. دكتور محمد عادل، دكتوراه في الفيزياء النظريه وطرق تدريسها. حاضر عن المتهم. الفيزيكس مظلومه جدا يا فندم، الماده دي عمرها ما كانت بعبع. المشكله يا فندم ان هم رتموها لحد اخر يوم وعايزين يلموها في ليله واحده، وهي ماده مليانه مهارات محتاجه حل وعدم مراكمه ومتابعه اول باول. عمرها ما كانت ماده معقده ولا صعبه جدا، بس محتاجه متابعه اول باول. الماده دي يا فندم محتاجه اللي يفك شفراتها، غير تعقيد ولا حفظ اعمى، سواء كانت ثانويه او بكالوريا. والدليل يا فندم ان احنا عندنا كل سنه اوائل جمهوريه، غير طلبه كتير بتحقق حلمها وتدخل كليات القمه سواء كانت طب او هندسه. عشان كده يا فندم انا جاي احول ال 1250 بلاغ اكتئاب و700 حاله انهيار عصبي الى 1950 طالب في لوحه الشرف. طلاب الثانويه العامه والبكالوريا، الشغل الحقيقي لسه هيبدا. الفيزيكس عمرها ما كانت بعبع. الفيزيكس هي لغة الكون، وعشان تتفوق فيها صح محتاج اللي يفك لك شفرتها بالفهم مش بالحفظ والتعقيد. في انترستيلر أكاديمي مع دكتور محمد عادل بنحول المادة من عقدة لنقطة قوتك اللي هتقفل بيها الدرجة النهائية، سواء كنت ثانوية عامة أو بكالوريا. الحكم النهائي صدر، التفوق مضمون لما الفهم يكون هو الأساس. احجز مكانك دلوقتي وابدأ الرحلة، لأن مكانك الطبيعي فوق النجوم.